مساء الخير واهلا وسهلا بيكم. انا صديقتكم هبه المغربي. تلاعبات النرجسيين ما بتنتهيش. نرجسيين كتير جدا بيسجلوا لزوجاتهم، او لو نرجسيات برضو بيسجلوا لازواجهم. فالنرجسيين بيسجلوا لكم صوت وصوره. اكتر من حاله قالت لي الكلام ده. يعني كان في حاله بتقول لي ان هي كانت بنتها على وش جواز، والشقة كانت محتاجة ان هي تدهن وتتبيض علشان يبقى شكلها حلو، علشان لما يجي العريس يتقدم تبقى الشقة شكلها كويس. النرجسي بما انه بخيل كان رافض انه يجيب حد يبيض الشقة، فاضطرت ان هي اللي تشتري الادوات بنفسها، ادوات التبييض يعني والدهانات بنفسها، واشترت الخامات والادوات، واضطرت ان هي اللي تبيض الشقه بنفسها. وطبيعي واحده بتدهن شقتها بنفسها وبايديها، يعني اكيد شكلها مش احسن حاجه، مش الطف حاجه. فكان طبعا ايديها متلغوصه بالبويه، وهدومها كمان كانت متلغوصه بالبويه، وشكلها ما كانش لطيف خالص. فالنرجسي صورها وهي بالشكل ده. واللي عملوا ايه؟ اللي عملوا ان هو لما جاي يطلقها بيقول للناس بصوا شوفوا دي قعدالي كده 24 ساعه، بقى بذمتكم دي شكل ست، بقى بذمتكم دي شكل زوجه، انا ليا حق ان انا اطلقها، ليا حق ان انا اتجوز عليها، انا حاسس ان انا قاعد مع واحد صاحبي او راجل صاحبي في البيت، ده منظر، ده شكل. وطبعا القرود الطائره كانت بتصدقه، وكانوا بيلوموها ويجلدوها ويقولوا لها ده شكل تقعدي بيه قدام زوجك، وهي تحلف لهم ان الوقت ده كانت بتدهن بيه فيه شقتها. وطبيعي ان هي تكون شكلها كده لانها بتدهن شقتها، فطبعا لابسه لبس قديم عشان تدهن بيه الحيطان، واكيد شكلها ملغوص من البويه والدهانات والحاجات. الى انهم كانوا برضو بيلتمسوا للنرجسي اعذار ويجلدوها هي ويتهموها هي. حالة تانية قالت لي برضو انه النرجسي كان بيسجل لها في الوقت اللي هي فيه بتبقى تعبانة، يعني تعبانة جدا، فيدخل المطبخ ويصور حوض المطبخ وهو مليان مواعين، ويصور البوتاجاز وهو متبهدل، ويصور الشقة وهي متلخبطة ومتبهدلة لانها تعبانه ومش قادره ان هي تقوم تنظف. حالات كتير جدا قالوا على النقطه دي ان هو بيصور لهم الشقه وهي شكلها وحش ومتلخبط، علشان برضو كان بيروح لاهلها ويشتكي لهم ويقول لهم انها مش نظيفه وانها مقصره، وبصوا وشوفوا، شوفوا بعينيكوا شايفين الشقة عاملة ازاي، شوفوا الدولاب بايظ ازاي مش مترتب، شوفوا الدنيا عاملة ازاي. وكان كل ده في الوقت اللي هي فيه تعبانة. حالة تانية بتقول ان هي للأسف عندها لحمية فبتشخر وهي نايمة، وده شيء يعني موجود عند ناس كتير جدا. النرجسي كان بيسجل لها وهي بتشخر علشان يقول للناس بصوا شوفوا انا نايم جنب واحد صاحبي، دي بتشخر وهي نايمه، انا قرفت، انا زهقت. في حين ان هي بتقول ان هو كمان كان بيشخر وهو نايم، وعمرها ما اتضايقت، وعمرها ما قالت له، عمرها ما اهانته ولا جرحته، ولا قالت له انت بتشخر وانت نايم وبتزعجني ولا اي حاجه. الى انه كسفها هي وسجل لها صوتها وهي بتشخر علشان يقول للناس بصوا وشوفوا. وطبعا كانت محرجة جدا واستاءت وتعبت نفسيا من الموضوع ده. يبقى احنا كده عرفنا ان اغلب النرجسيين بيصوروكم وبيسجلوا لكم صوت وصورة. طيب هما ليه بيعملوا كده؟ بيعملوا كده علشان يشوهوا صورتكم قدام اهلكم، قدام المجتمع بتاعكم والمحيط بتاعكم، قدام الاصدقاء المشتركة وقدام الاهل والاقارب. بيعمل كده النرجسي علشان هو اصلا مخطط ان هو يسيبك، مخطط ان هو هيتجوز عليكي، مخطط ان هو هيطلقك. فبيبقى عاوز ادله وبراهين تخلي الناس تقوله ليك حق ان انت تطلقها، ليك الحق ان انت تتجوز عليها، انت فعلا متجوز راجل، انت دي مش واحده ست. يعني مثلا الست اللي هي في الحاله الاولى اللي كانت بتبيض الشقه وبتدهنها، كل الناس اجمعوا على انه عنده حق ان هو يعمل كده فيها، ليه حق ان هو يطلقها ويتجوز واحده تانية. فالنرجسيين بيعملوا كده علشان بيبقوا عايزين أدلة وبراهين مثبتة موجودة عندهم، موثقة عندهم، علشان لما يجي يفكر ان هو يستبدلك او يعمل لك القاء وتخلي، والناس تيجي تلومه وتقول له تراجع عن الفكرة دي، تراجع عن الطلاق، تراجع عن الزواج التاني، فيطلع لهم بقى المستندات اللي عنده، يطلع لهم بقى التسجيلات والصور والوثائق اللي عنده، ويقول لهم بصوا شوفوا. وبالتالي الناس تتعاطف معاه ويقولوا عنده حق، عنده حق ان هو يطلقها، ده ليه حق ان هو يتجوز عليها واحدة تانية، ده ليه حق انه يتجوز عليها 2 و3 و4 كمان، وهكذا. طبعا الناس دي في الغالب بتكون هي القرود الطائرة. النرجسي بينقي اشخاص معينة عارف ان هم هيصدقوه، فبيروح يشوه سمعة الضحية او صورة الضحية قصاد الناس دي، لان هو عارف ان هم هيتعاطفوا معاه
وهيجلدوا الضحيه، عارف ان هم هيصدقوه وهيكذبوها هي لما تيجي تقول لهم ما حصلش. وحتى لو اشخاص جديده لسه لاول مره بتسمع النرجسي، فهو برضه بيعرف يقنعهم كويس قوي، لانه ممثل ولانه مخادع ولانه كذاب ولانه كمان غول كلام، بيعرف يتكلم كويس قوي، بيعرف يقلب الترابيزه، وبيعرف يعني يغسل دماغ الشخص اللي قدامه، ويقول لهم بقى ان هي قاعده كده طول الوقت و24 ساعه بالشكل ده، وانا زهقت وانا فضبيه وتعبت وخلاص مش قادر. انا اقنعتها انها تهتم بيا وتهتم بنفسها، الى انها مصرة ان هي ما تهتمش بنفسها. انا تعبت منها وهي ما بتتغيرش، ولا حياة لمن تنادي، وبلا بلا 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 بلا. ده طبعا بيعمله في حالة لو هو عايز يتجوز او عايز يطلقها ويخلص منها خالص. في نرجسيين بقى بيعمل لها القاء وتخلي من غير طلاق ومن غير ما يتجوز واحدة تانية، يعني هو سايب لها البيت وطفشان، يا اما قاعد عند اهله او مأجر شقة تانية وعايش فيها. فلما تيجي الناس تتدخل للصلح وتحاول تقنعه ان هو يرجع لبيته ولولاده، فيطلع لهم برضو التسجيلات والصور دي ويقول لهم ارجع بيتي ازاي، بصوا البيت عامل ازاي، بصوا الاهمال، بصوا المطبخ والمواعين، بصوا الشقه عامله ازاي، طول الوقت البيت مكركب والدنيا مبهدله وانا مش قادر ارتاح في بيتي ومش عارف انام في بيتي، وهكذا. فبرضو الناس هنا تعذره ويقولوا ليه حق ان هو يطفش ويسيبها. طب الحل ايه مع البني ادمين دول؟ يعني اذا اصح التعبير، وانا بقول عليهم بني ادمين بس هم اصلا مستنقعات. الحل مع المستنقعات دي ان انت كمان تسجلي صوت وصورة. ازاي؟ يعني تصوري البيت وهو نظيف وبيلمع، وتصوري كمان المطبخ وهو مرتب ونظيف والبوتاجاز بيلمع والحوض بيبرق وما فيهوش اي مواعين. صوري كمان شكلك وانتي نظيفة ومسرحة شعرك ولابسة كويس وشكلك حلو. بس خدي بالك ان الصور دي تكون صور قدر الامكان يعني فيها حشمة. وطبعا الصور دي اكيد لما هتوريها لحد هيكون يا اما ابوكي او اخوكي او عمك او خالك، يعني اكيد الصور دي ما يصحش ان حد يشوفها ابعد من كده. عشان كده قلتلك تبقي لابسه لبس قدر الامكان محتشم، يعني ما ينفعش تصوري نفسك وانت لابسه قميص النوم عشان تثبتي ان انت مهتمه وان انت انثى واخده بالك منه، وتوري الصوره دي لابوكي وابوكي يشوفك وانت لابسه قميص نوم او خالك، اكيد ما يصحش. بس النظافه باينه، الاهتمام بنفسك باين، شكلك حلو ومسرحة شعرك، والولاد حواليكي كمان نضاف وشكلهم كويس، والبيت حواليكي نظيف. فكل الحاجات دي لما هتصوريها اهلك هيشوفوا ده وهتقولي لهم هو ليه بيصورني بس وانا مثلا مش مرتبه؟ ليه بيصورني وانا لسه صاحيه من النوم ما غسلتش وشي؟ ليه بيصورني وانا عيانه وتعبانه في السرير؟ ليه بيصورني او بيصور البيت والبيت مش مرتب لان انا تعبانه مش قادره انظف البيت؟ طب ما انا بيجي عليا اوقات كتيره جدا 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 بكون شكلي كويس ومهتمه بنفسي وببيتي وباولادي، اشمعنى هو بيصور بس اللحظات الوحشه؟ فيبقى عندك انت كمان ادله. كمان تقدري انت برضو تصوريه زي ما هو بيصورك وهو قاعد بشكل مهمل، وقاعد وكرشه طالع قدام والفانيلا طالعه من البنطلون والشكل بتاع ابو حفيظه ده، وشكله مش نظيف ومش مسرح شعره. اعملي كده وصوريه، بس طبعا وهو مش واخد باله. فلما يجي هو يبدا ويعمل كده فيكي، تكون انت كمان مجهزه كل التسجيلات دي وتوريها لاهلك وتقولي لهم اهو ما هو كمان بصوا شكله عامل ازاي، انا ما اشتكيتش وما اتكلمتش، فاشمعنى انا اقعد نظيفه ومرتبه وشكلي كويس طول الوقت 24 ساعه وهو يقعد لي بالشكل ده؟ انا برضو من حقي ان زوجي يقعد بشكل نظيف وبشكل مرتب ويبقى مسرح شعره وشكله كويس ولابس كويس. يعني اقلبي عليه الترابيزه. هما ممكن ما يقتنعوش بكلامك ويقولوا لك اصل انتي الست واصل ما ينفعش والراجل والكلام اللي هو الذكوري ده، لكن انتي برضو قلبي الترابيزه قدر الامكان وقولي لهم لا، انا من حقي برضو ان انا اشوف زوجي في ابهى صوره، مش يبقى بس حلو بره ومع الستات جميل ولطيف ولابس ومتشيك وحاطط نص ازازه البرفان وهو نازل علشان الناس تشم ريحته جميله والستات يبقوا مبسوطين بيه، وانا يقعد في البيت بالمنظر ده. يعني مهم انك تتعلمي انك تقلبي الترابيزه عليه، وانك تاخدي حذرك منه، زي ما هو بيسجلك سجليله، زي ما هو بيصورك صوريه، بس من غير ما ياخد باله، علشان في الوقت المناسب انت كمان تخرجي الصور والتسجيلات دي. طبعا لما هو اللي يبدأ الاول، لو هو ما بدأش وما عملش كده ما تعمليش كده، لكن لو هو بقى اللي بدأ يبقى خلاص العين بالعين والسن بالسن والبادي اظلم، يبقى ساعتها هتعملي زي ما هو بيعمل. بس يعني هو اصلا مش راجل، الرجاله ما يعملوش كده لان دي تعتبر عورات، فما ينفعش ان هو يخرج عورات زوجته بره، حتى لو كانوا اهلها، حتى لو كانوا لاخواتها او لابوها والامها، بس طبعا هم مش رجاله وما عندهمش اي نخوه. فاذا هو اللي بدأ وعمل كده يبقى انت كمان تبقي محضره انت كمان
شوية تسجيلات وشوية صور عشان برضو تثبتيها عليه. واهم من انك تصوريه هو في حالته اللي بتبقى زي الزفت وهو قاعد في البيت، صوري البيت وهو نظيف، وصوري شكلك وانتي مرتبة ومسرحة والولاد نضاف والبيت كله نظيف وبيلمع. ده الاهم عندي. طبعا انا دلوقتي هلاقي في التعليقات وهي دي عيشة، وانا هيقعد يصور لي ويسجل لي وانا كمان هقعد اصور له واسجل له، دي مش عيشة. طبعا احنا بنتكلم في الحلقات واغلبها للي مضطرة ان هي تتعايش، اللي مش قادرة ان هي تبعد وتمشي، اللي مش مستقلة ماديا، اللي ما ينفعش ان هي تسيبه، اللي ملهاش اهل تروح لهم لو اتطلقت وهتبقى في الشارع. لكن طبعا اللي تقدر ان هي تبعد تبعد، وهفضل اقولها، اللي تقدر انها تبعد تبعد، اللي تقدر ان هي تاخد ولادها وتنفد بجلدها وتهرب تهرب. لان فعلا الحياة معاهم صعبة جدا وقاسية جدا، لان هم فعلا مجرد مستنقعات، وبيجبروكوا ان انتوا كمان تبقوا شبههم، يعني تقلدوهم وتبقوا يعني التصرفات اللي هم بيعملوها انتوا كمان تعملوها. فللأسف لو انت مضطره للتعايش ما قدامكيش غير انك تعملي كده، انك انت كمان تتلاعبي بيه وتتعاملي معاه بنفس الاسلوب اللي هو بيعاملك بيه. فما تجيش تقولي لي طب انا دي مش عيشه، خلاص استقلي ماديا وابعدي عنه واتطلقي. او لو مستقله ماديا بس تقولي انا لسه بحبه ومتعلقه بيه، طب دي انا اعمل لها ايه؟ انت مستقله ماديا، غيرك بيتمنى انه يكون مستقل ماديا ومش قادره تسيبيه لانك بتحبيه ومتعلقه بيه. قلت لكم اشتغلوا التعافي، عندكم قائمتين تشغيل للتعافي، التعافي بالمختصر المفيد والتعافي بالتفاصيل الممله. فهو انكم تتعافوا، وجزء من التعافي هو الاستقلال المادي في حال لو انتوا عايزين تسيبوا نرجسيين، لما يكون النرجسي نرجسي خبيث ومستحيل معاه العشرة. زي النرجسي اللي بيسجل وبيصور ده في الغالب بيكون نرجسي خبيث، لكن النرجسي الخفيف سهل ان انت تتعايشي معاه. فاذا النرجسي اللي انت عايشه معاه نرجسي خبيث وبيصور وبيسجل وبيخطط طول الوقت، فده انت فعلا لازم تهربي منه، لازم تنفدي بجلدك وتتعافي وتستقلي ماديا. بكده انا وصلت لختام حلقة النهاردة، يا رب تكون عجبتكم وافادتكم. هستنى تعليقاتكم لو انتوا كمان النرجسيين اللي انتوا عايشين معاهم بيسجلوا لكم وبيصوروكم، او اكتبوا لي تحت في الكومنتات. واشوفكم ان شاء الله على خير الحلقة الجاية. مع السلامة.